الجمال والخير والحلويات والطعامة وصواني المكرونة بالبشاميل التحفة. هنتكلم عن حاجتين في الفيديو عندنا. أولا عن أسعار المكرونة بالبشاميل اللي بنقدمها، بتبدأ من 350 لحد 810 على حسب الحجم بتاع الصينية. تمام كده، وعلى حسب بتأكل كام فرد. جميل كده، حلو قوي. بما ان حضرتك سبت ال 350 وسبت ال 500 وسبت ال 750 ورحت للصينيه ام 810، يبقى انت اكيد عارف قيمتها. يبقى ما نقولش كلمه غاليه، لا هي مش غاليه خالص. وبحسبه بسيطه كده انا لازم اخد من حضرتك 300 جنيه تمن اللحمه اللي محطوطه في الصينيه، واخد من حضرتك 100 جنيه تمن الزبده اللي محطوطه في الصينيه، و150 جنيه تمن اللبن، واخد منك تمن الدقيق والمكرونه والتوابل والبصل، واخد منك تمن التغليف الحلو ده، واخد منك تمن التوصيل بتاع المكونات والانجريدينتس بتاعت الصينيه، او البنزين اللي انا استهلكته عشان اجيب لحضرتك حاجات الصينيه دي. بما ان احنا كمان كيتشن بيعمل الحاجه على حسب طلب العميل، لازم اخد منك كل ده. تمام كده، يبقى مش غاليه. لو حسبت هتلاقي ان مكسب الصينيه دي تقريبا لا يتعدى 30-40 جنيه. الصينيه المحترمه الفخمه دي مكسبها قليل جدا، ده لو فيها مكسب، لان كده انا كمان مجهودي ووقتي ما اتحسبش بشكل صح. ما علينا. طيب، حاجة تانية، ايه علاقة الصواني بتاعت المكرونة بالبشاميل بالعربيات؟ حاجة بسيطة قوي. حضرتك انا عجباني عربية تمنها 18 مليون، بس انا مش معايا ال 18 مليون، مش امكانياتي اجيبها. دي مشكلتي انا الشخصية، مش العربية اللي غالية او اللي عملها لازم يرخص في سعرها عشان سيادتي تشتريها. لا، هو عامل عربية تستاهل فلوسها، صنع العربية وهي تستاهل فلوسها. فدي مشكلتي أنا الشخصية، مش مشكلته هو. مشكلتي إن أنا اللي مش قادرة أشتري العربية دي، لكن مش مشكلته إن هو حاططها بالسعر ده. نفس الشيء، أنا مش هرخص سعر حاجة مصروف فيها كل الفلوس دي عشان حضرتك تشتريها. تقدر تشتري المقاس الأقل. فيبقى كلمة غالية دي شيلها من قاموسك نهائيا. هي مش غالية، هو حضرتك اللي مش إمكانيتك تشتريها، أو هي مش مناسبة ليك، دي مش السلعة المناسبة، أو حضرتك العميل الغير مناسب لمطبخي. حضرتك ممكن تبقى عميل مناسب لمطبخ غيري، أو عميل بتدور على أي حاجة رخيصة وخلاص، وده حضرتك مش لويال، حضرتك مش عميلي. أنا عميلي لازم يكون بيدور عليا أنا والبرودكت بتاعي، مش بيدور على أكل رخيص وخلاص نملى بيه البطن.